السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صراحة ما كنتش متوقع النجاح الساحق لدورة البحر المتوسط في وهران الجزائر. نجاح ساحق، نجاح مع مرتبة الشرف. قدروا الجزائريين ينوروا بلدهم ويظهروا بلدهم في أجمل صورة. بصراحة من أول استقبال البعثات اللي مشتركة في البطولة في مطار وهران، استقبال كان جميل جدا بالورود، والناس كلها أشادت. كل البلاد المجاورة للجزائر أو بلاد في أوروبا. بصراحة شفت الموكب بتاع رئيس الجزائر مع أمير قطر وهم طالعين من الفندق ورايحين استاد الافتتاح. بصراحة الموكب وهو ماشي كانوا بيصوروا مدينة وهران كلها، الشوارع والبيوت والبحر. جمال مدينة وهران كان واضح جدا في اللقطات دي. لحد آخر يوم كل الأبطال وأولهم البعثة المصرية، مداخلات اللي بيعملوها الأبطال من البعثة المصرية عندنا في القناة المصرية، أول جملة بيقولوها إن إحنا حاسين إن إحنا في بلدنا، حاسين الجماهير الجزائر أكنهم جماهير مصرية بالظبط. وكل الميداليات اللي مصر خدتها كانت فيها دعم كبير من جمهور الجزائر.